السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله رايحين نوصلوا فيديوهات الري والسقي بالطاقة الشمسية. رايح يكون الفيديو تاعنا اليوم إن شاء الله على المضخة الشمسية الخاصة وهي مضخة لورانز الألمانية. قبل ما نبداو نذكروا مع بعض المكونات الرئيسية لأي نظام ري ولا سقي بالطاقة الشمسية. عندنا 4 مكونات رئيسية. المكون الأول هو الألواح الشمسية وهي مصدر الطاقة نتاعنا. المكون الثاني هو المحولات ولا لي زونديلور ولا لي كونترولور. عندنا المكون الثالث هو المضخة ولا لو كور تاع المضخة تاع لا بومب. عندنا المكون الرابع وهو اللواحق ولا لي زاكسيسوار. راح ان شاء الله نبداو مع المضخه. شركه لورانز هي شركه المانيه عالميه، عندها عده مصانع في المانيا في الصين. الخبره تاعها تفوق ربع قرن في مجال تطوير المضخات الخاصه بالطاقه الشمسيه. وكما تعرفوا انه شركه ديما سولار هي الموزع الحصري ولا الممثل الحصري لشركه لورانز هنا في الجزائر. نشوفوا الان المكونات نتاع مضخه لورانز. عندنا لو كور دو لا بومب ولا المضخه، عندنا المحولات ولا لي كونترولور، وعندنا ايضا اللواحق ولا لي زاكسيسوار. في المضخه نجيو نشوفوا انه لا جام تاع لورانز كبيره جدا، تليق لجميع ولا تلبي جميع الاحتياجات، من الاستعمال المنزلي البسيط الصغير الى تزويد المياه الشروب للمدن ولا الاستعمالات في السدود، وايضا بلا ما ننساو المستثمرات الفلاحيه ولا الاماكن الزراعيه. الان نشوفوا مضخه لورانز. المضخات عموما يتكونوا من جزئين. الجزء الاول هو الجزء الهيدروليكي ولا لابارتي هيدروليك، والجزء الثاني هي لابارتي الكتريك. وكي نقولوا لابارتي الكتريك نقصدوا بها المحرك. محرك لورانز دار فرق كبير في المضخه، ولانه يتميز بعده مزايا وخصائص. الخاصيه الاولى انه ما فيهاش البوبيناج، الحاجه الاولى ما فيهاش لي شاربون ويحتاج الماء فقط باش يبرد اوتوماتيك. وايضا من المزايا نتاعو انه لا فيتاس نتاعو فاريابل اوتوماتيك ولا يغير السرعه نتاعو اليا من 330 دورة في الدقيقة إلى 3300 دورة في الدقيقة. هذا المجال الواسع يوفر لي مزايا اقتصادية كبيرة. نذكروا فوائد من هذه الميزه تاع لا فيتاس فاريابل اوتوماتيك. الميزه الاولى ولا الفائده الاولى هي انه المضخه نتاعي رايح تبدا لي الخدمه بكري ولا مع الشروق وتكمل لي الخدمه الى وقت متاخر مع الغروب، وهذه ميزه ما نلقاوهاش في المضخات العاديه تاع 220 ولا 380 لما نحولوهم الى الطاقه الشمسيه. الفائده الثانيه انه المضخه نتاعي كل ما نزيد لها عدد الالواح رايح تزيد لي لا فيتاس تاع الموتور، ولا فيتاس تاع الموتور كي تزيد راح يزيد لي بالطبع كميه المياه اللي راح نوفرها ولا راح تضخ لي في الخزان نتاعي. هذه تخلي لي انه نقدر نستغلها في بعض الخصائص الاقتصاديه كما قلنا. مثلا نعطوا كمثال انه مستثمر فلاحي رايح يحتاج مضخه تاع 5 شوفو يدمي ولا 5 عواد ونص، تقريبا تكون 10 امبير ب 380، لكن باش ينقص لي شارج ولا يمينيميزي الكو راح يدير مضخه صغيره، ومع الوقت كي يكبر الاستثمار نتاعو راح يكبر المضخه نتاعو. لورانز توفر له هذه الميزه انه يدير مضخه كبيره تاع 5 شوفو يدمي تاع 10 امبير وينقص لها عدد الالواح. الفرق هذاك تاع عدد الالواح من مضخه تاع 3 شوفو الى مضخه تاع 5 شوفو راه فرق كبير، لكن مع يعني كبر الاستثمار نتاعو راح يزيد عدد الالواح وبالتالي راح تزيد له كميه المياه اللي يحتاجها يوميا. الفائده الثالثه انه عند وجود الغيوم الميزه تاع موتور فاريابل اوتوماتيك راح تخلي لي المضخه تخدم حتى ولا كان فيه غيوم. نعرفوا انه حتى المضخات العاديه تاع 220 ولا 380 كي تكون فيها الغيوم راح تخدم المضخه بالطبع، لكن تلحق لواحد الوقت المضخه راح تحبس كليا. لكن مضخه لورانز ما راح تحبس، بالعكس راح تدور وتوفر لي كميه بالطبع تكون صغيره ولا قليله من الماء. لكن لما نجيو في اخر اليوم ونقارنوا بين
الكميه اللي وفرتها لمضخه لورانز مقارنه بكميه المياه اللي وفرتها للمضخه العاديه تاع 220 ولا 380 فولت، نلقاو احيانا تلحق الى الضعف الدوبل تاع لا كونتيتي تاع الماء بفضل هذه الميزه اللي في الموتور، هي ميزه تغيير السرعه اوتوماتيكيا. وباش نخير احسن مضخه اللي تلبي لي الاحتياجات نتاعي وعدد الالواح اللي لازم، هنا شركه لورانز طورت ولا صممت برنامج يقدر يعطي لي عدد الالواح اللي لازمين باش نوفر كميه المياه المطلوبه والمضخه اللي تقدر توفي لي الطلب نتاعي. هنا في البرنامج كاين عده معلومات ولا معطيات راح ندخلهم فيه باش نقدر نخير لا بومب نتاعي ولا يعطي لي اختيارات لاحسن مضخه. لكن احنا نحتاج 3 معلومات على الاقل. المعلومه الاولى هي كميه المياه اللازمه يوميا، المعلومه الثانيه هي العمق اللي رايح نركب فيه المضخه وهذه ضروريه جدا، والمعلومه الثالثه هي المنطقه اللي رايحين نركبوا فيها المضخه. احيانا الكثير يتسالوا علاش المنطقه الجغرافيه اللي رايحين نركبوا فيها المضخه، هذه باش نقدروا نعينوا الاشعاع الشمسي تاع المنطقه هذيك، لانه نعرفوا انه المناطق الجغرافيه الاشعاع الشمسي يختلف من منطقه الى اخرى. الآن نطرقوا إلى المكون الثاني من النظام وهو المحول أو الكنترولور. شركة لورانز لحقت إلى الجيل الثالث من المحولات نتاعها اللي راح يصدر قريبا إن شاء الله، وقدمنا رانا نشوفوا الجيل الأول والجيل الثاني وبيناتهم كاين فروقات واضحة وتكنولوجيا متقدمة. الكنترولور ولا المحول تاع لورانز مخدوم ولا المادة الأولية نتاعو هو الألومنيوم، اولا باش يكون العمر نتاعو ولا لا دوري دو في نتاعو كبيره، والحاجه الثانيه انه الالومنيوم سهل باش يبرد. على هذيك نلقاو من المؤخره نتاعو فيه ليزال ولا الاجنحه هذه اللي تساعدوا باش يبرد اوتوماتيكيا وما يحتاج مراوح ولا ديفونتيلو باش يبرد. في الوجه الخارجي للمحول نلقاو فيه مؤشرات ولا دي تيموا يعطوا لي معلومات تفصيليه عن المضخه، لي طون تاعها ولا فيتاس وامور اخرى. هذا في الوجه الخارجي. في الوجه الداخلي للغطاء نلقاو فيه مخطط تفصيلي لتوصيل الاسلاك ولا لو شيما د كابلاج. هكذا يقدر اي انسان يشوف الارقام ولا يشوف لي فوتو ولا يقرا الاسماء يعرف طريقه توصيل الاسلاك، هكذا باش نتفاداو الاخطاء في التوصيل. اما داخل المحول نشوفوا فيه فرق كبير ايضا بين لا بروميير جينيراسيون ولا دوزيام جينيراسيون في عدد اللوحات الالكترونيه ولا لي بلاك الكترونيك. نلقاو في الجيل الاول فيه اون بلاك وحده برك، اما في الدوزيام جينيراسيون نلقاو فيه بليزيور بلاك، هكذا باش نقدر ندير سهوله في الصيانه وايضا نقدر نقص تكاليف الصيانه، وثالثا نقلص في حجم المحول. هذه ميزه تاع لي كارت بليزيور كارت الكترونيك تخلي لي باش نوفر ميزه اقتصاديه. لو كان نشوفوا في لا بروميير جينيراسيون دوزيام جينيراسيون ايضا نلاحظوا انه ما نحتاجوش الى مفك البراغي. ايضا البراغي تاع الكنترولور لاحظوهم انه مفيكسين فيه ولا مثبتين ما يطيحوش. أكيد بعد ما نكملوا التركيب نحتاج إلى معلومات لحظية وتقارير يومية عن المضخة. لهذا شركة لورانز طورت تطبيق ولا أبليكاسيون عبر الهاتف المحمول تعطي لي هذه التفاصيل الدقيقة والمعلومات اللي نحتاجها عن المضخة. على سبيل المثال تعطي لي الإشعاع الشمسي ومثلا عدد دورات المحرك، تعطي لي كمية المياه اللي ضختها المضخة كل يوم، تعطي لي عدد الساعات اللي نحتاجهم، نشوف أيضا منسوب المياه وتفاصيل أخرى نلقاوها في الابليكاسيون هذه في البورتابل. والميزة الأكبر في التطبيق أنه ينديكي لي بروبلام وبه نعرف الأعطال الموجودة في المضخة. كل هذا في ابليكاسيون ولا تطبيق واحد في الهاتف النقال. إلى هنا نكون لحقنا إلى نهاية حلقة اليوم واللي شفنا فيها المكونين الرئيسيين لنظام الري والسقي بالطاقة الشمسية وهما المضخات والمحولات أو لي كنترولور. في الحلقة المقبلة إن شاء الله رايحين نشوفوا لي زاكسيسوار والدور نتاعهم المهم في حماية المضخة وإطالة العمر نتاعها. تابعونا عبر وسائل التواصل الاجتماعي التابعة للشركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.